اللهم لك الحمد أنت قلت وقولك الحق المبين. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم. وقلت وأنت أصدق القائلين. ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله قيلا. لا إله إلا الله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأمور على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وصلوات الله وسلامه على من أرسله إلى الثقلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين، ولما أوجب وألزم غير جاحدين، والحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن. اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس وهديتنا لمعالم دينك الذي ليس به التباس. ولك الحمد على ما يسرت من صيام شهر رمضان وقيامه وتلاوة كتابك العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. لك الحمد كله ولك الشكر كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير. نحمدك أن أوجدتنا من العدم وفضلتنا على سائر الأمم. سبحان من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، سبحان من خلق الخلق وأحصاهم عددا. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسابقنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه ويتلوه حق تلاوته. اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وأسبغ علينا به النعم وادفع به عنا النقم واجعلنا به عند الجزاء من الفائزين وعند النعماء من الشاكرين وعند البلاء من الصابرين. ولا
تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين فأصبح من النادمين وفي الآخرة من الخاسرين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وبينت برهانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه أحسن كتبك نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان محروس من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء ولأفهامنا جلاء ولأسقامنا دواء ولذنوبنا ممحصا وعن النار مخلصا. اللهم اجعله حجة لنا اللهم اجعله شافعا لنا اللهم لا تجعله حجة علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن يقال له اقرأ وارقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا واجعل مآلنا إلى أعالي الجنان يا ديان يا منان. اللهم انقلنا بالقرآن العظيم من الشقاء إلى السعادة ومن الذل إلى العز ومن الفقر إلى الغنى ومن الإساءة إلى الإحسان ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن قاده القرآن إلى الجنان ولا تجعلنا ممن ساقه القرآن فزج في قفاه إلى النار يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم انقلهم جميعا من ضيق اللحود ومراتع الدود إلى جناتك جنات الخلود في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود يا غفور يا ودود. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأرضين ودرج والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج. يا فرجنا يا فرجنا يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب. إلهنا قد حضرنا ختم كتابك وأنخنا مطايانا ببابك فلا تطردنا عن جنابك فلا تطردنا عن جنابك فلا تطردنا عن جنابك فإن طردتنا فإنه لا حول لنا ولا قوة إلا بك. إلهنا ليس
ليس في الوجود رب سواك فيدعى، وليس في الكون إله غيرك فيرجى. أنت ملاذنا إذا ضاقت الحيل، وملجأنا إذا انقطعت السبل. من الذي سألك فحرمته؟ ومن الذي دعاك فطردته؟ نسألك اللهم في هذه الليلة المباركة وفي هذه البقعة المباركة أن تغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم ما أنزلت في هذه الليلة المباركة من خير وصحة وسلامة وسعة رزق فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب، وما أنزل فيها من شر وبلاء وفتنة وداء فاصرفه عنا وعن المسلمين. اللهم إنا نسألك في هذا المقام المبارك وفي هذه الليلة المباركة أن تكتبنا من عتقائك من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وسائر قراباتنا من النار يا عزيز يا غفار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه. اللهم وفق جميع ولاة المسلمين للحكم بشريعتك واتباع سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلهم رحمة على عبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم إنا نسألك أن تبسط الأمان على سائر بلاد الإسلام. اللهم إنا نسألك أن تبسط الأمن والأمان والإيمان على سائر بلاد الإسلام، وأن تصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوالهم وأرخص أسعارهم واجمع قلوبهم ووحد صفوفهم، واجعلهم إخوة متحابين على الخير متعاونين، وارزقهم الاعتصام بكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم وفق جميع علماء المسلمين لبيان الحق والدعوة إليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق إخواننا المحتسبين الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر. اللهم سددهم في أقوالهم وأفعالهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم احفظهم من مسالك الانحراف والضلال، وارزقهم الوسطية والاعتدال يا ذا العظمة والجلال. اللهم أصلح نساء المسلمين. اللهم زينهن بالعفاف والحشمة والحياء. اللهم احفظهن أن يفتن أو يفتن يا ذا العطاء والمن. اللهم إنا نسألك أن تصلح وسائل الإعلام ومناهج التعليم في بلاد المسلمين، وأن تولي عليها الأكفاء الأمناء يا ذا الجلال والإكرام. إلهنا عز جارك وجل ثناؤك وتقدس
تقدست أسماؤك ولا حول ولا قوة إلا بك. نسألك يا من لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك، نسألك اللهم أن تنصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم إن لنا إخوانا في العقيدة أصابتهم البأساء والضراء وأنت أعلم بحالهم، اللهم فعجل لهم الفرج والعافية، اللهم عجل لهم الفرج والعافية، اللهم عجل بنصرهم يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تنصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في فلسطين، اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم إنهم مظلومون فانصرهم، اللهم إنهم مظلومون فانصرهم. إلى من تكلهم؟ إلى بعيد يتجهمهم أم إلى عدو ملكته أمرهم؟ إن لم يكن بك غضب علينا وعليهم فلا نبالي، غير أن عافيتك هي أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن يحل بنا غضبك أو ينزل علينا سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إنا نشكو إليك أنفسا أزهقت ودماء أريقت ومساجد هدمت وبيوتا دمرت وأطفالا يتمت ونساء أيمت. اللهم عجل بنصرهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بأعدائك اليهود، اللهم عليك بأعدائك اليهود، اللهم عليك بأعدائك اليهود، اللهم عليك بالصهاينة المعتدين المجرمين الغاشمين الذين أفسدوا وأرهبوا وأسرفوا في الطغيان. إلهنا لقد مكروا مكرا كبارا فلا تزدهم إلا خسارا وتبارا. اللهم اجعلهم غنيمة للمسلمين، اللهم أخرجهم من مقدسات المسلمين. اللهم أنقذ المسجد الأقصى من براثن الصهاينة المعتدين. اللهم إنا نسألك أن تنقذ المسجد الأقصى من براثن اليهود المعتدين، وأن ترزقنا فيه صلاة قبل الممات يا عزيز يا غفار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته. اللهم ارحم من مضى من علمائنا وإخواننا، اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم واجمعنا بهم في جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين في جوار المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا شفاعته، اللهم ارزقنا شفاعته. اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فك أسر المأسورين، اللهم فك أسر المأسورين يا إله العالمين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا من لا يتبرم على كثرة الإلحاح والطلب والدعاء. من الذي سألك فحرمته؟ اللهم إلهنا يا من لا يزداد على السؤال إلا كرما وجودا، وعلى كثرة الإلحاح إلا تفضلا وإحسانا، نسألك مسألة المساكين. اللهم هؤلاء عبادك، اللهم هؤلاء عبادك قد نصبوا وجوههم إليك ورفعوا أكف الضراعة إليك في هذه الليلة المباركة. اللهم فأعطهم سؤلهم، اللهم أعطهم سؤلهم ولا تخيب رجاءهم.
تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وعيب مستور وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفور. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل معنا شقيا ولا محروما. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك. اللهم إنك تتفضل على عبادك في آخر ليلة من رمضان بإعتاق رقابهم من النار. اللهم فاجعلنا ممن كتب له العتق من النار، وممن وفق لقيام ليلة القدر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة. اللهم أعده على الأمة الإسلامية وقد تحققت لها هيبتها بين العالمين. اللهم أعده على الأمة الإسلامية وقد تحقق لها النصر والتمكين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم، وقلت وأنت أصدق القائلين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. اللهم هذا الدعاء، اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بك، أنت حسبنا ونعم الوكيل. اللهم لا تردنا خائبين ولا من رحمتك مطرودين، ولا من رحمتك مطرودين، ولا من رحمتك محرومين. يا من وسعت رحمته كل شيء، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالعطايا، ها نحن مثقلون بالخطايا. نسألك أن تغفر لنا وأن توفقنا لما تحب وترضى، وأن ترزقنا الاستقامة على الأعمال الصالحة في رمضان وغير رمضان، وأن تجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم صوابا على هدي رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم أعذنا من الرياء والسمعة، اللهم أعذنا من الرياء والسمعة، اللهم أعذنا من الرياء والسمعة، وأعدنا إلى هذا المكان المبارك مرات عديدة وأزمنة مديدة ونحن في خير وصحة وسلامة يا ذا الجلال والإكرام. سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.